المعلم بابجي مدافراني. بابا، انت كانت غلطتي الكبيرة جانو. أنا خبيت عليك حقيقة إني موجود، إنه أبوك كان لساته عايش. تقدر تسامحني يا ابني؟ شو عم تحكي أنت؟ كل هاي السنين بابا، ليش؟ وين كنت؟ اهدى ملهر، كلياني، هدي حالك شوي. ايه ملهر، هلا ما حدا بيقدر ياخذ ابوك منك، وكل اسئلتك ممكن يستنوا شوي، وبتقدر تحكي كل شي بدك اياه بعدين، بس حاليا ابوك حابب بنفسه يكرمك. جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجاناً وبجودة عالية.